عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله المتفرد بالجلال والجمال والكمال، عالم الغيب والشهادة، الكبير المتعال. أحمده سبحانه وأشكره على سابغ النعم وجزيل النوازل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، سجد له من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلال بالغدو والآصال. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، خير من دعا وأوفى من صبر وأكرم من قال، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم المآل. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر على قهر وهزم ونصر وعلم وستر وعافى وغفر. أشهد الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. أيها الإخوة المؤمنون، عيدكم مبارك ويومكم سعيد. البسوا الجديد واشكروا الله العزيز الحميد. تقبل الله منا ومنكم وبارك لكم في أعيادكم وأدام مسراتكم وأعانكم على ذكره وشكره وحسن عبادته، وجعل سعيكم مشكورا وذنبكم مغفورا، وزادكم في عيدكم فرحة وبهجة وسرورا، وأعانه علينا وعليكم وعلى المسلمين في صحة وسلامة وعافية. ما أجمل صباحه وما أسعد أهله الذين أتموا العدة وأخرجوا الفطرة وودعوا موسما عظيما وأودعوا فيه من حلل الطاعات وكريم الدعوات وصالح العبادات ما يسرهم أن يلقوه غدا برحمة الله وكرمه. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. افرحوا بعيدكم أفراحا كثيرا، فرحة بفضل الله ورحمته وكريم إنعامه ووافر عطائه، فرحة بالهداية يوم أن ضل غيركم، ولتكملوا العزة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. فالحمد لله الذي عافانا وآوانا وكفانا وهدانا للإسلام، ولم يجعل نغدو إلى بيعة أو كنيسة أو نعكف على وثن أو نجسو لصنم، وإنما جعلنا برحمة منه وفضل من أمة مصطفاة مجتباة مرحومة. واجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم، وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول عليكم شهيدا. يوم العيد، يوم العيد، يوم الأطفال، يفيض علينا وعليه بالفرح والبهجة، وهو يوم الفقراء يلقاهم باليسر والسعة، وهو يوم ذوي الأرحام يجمعهم على البر والصلة، وهو يوم المسلمين يجمعهم على التسامح والتزاور، وهو يوم الأصدقاء يجدد فيهم أواصر الحب ودواعي القرب، وهو يوم النفوس الكريمة حين تتناسى أذغانها فتجتمع بعد الشراء وتتصافى بعد كذب وتتصافح بعد انقباض. هو يوم من شعائر الإسلام، يوم الفرح بفضل الله وتوفيقه لعبده. للصائم فرحتان يفرحهما، إذا أفطر فرح بفطره، وإذا لقي ربه فرح بصومه. متفق عليه. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر والله أكبر ولله الحمد. إن هذه النعم الربانية والعطايا الإلهية التي فيها تتقلبون وعليها تمسون وتصبحون وبها تغدون وتروحون
توحيد وإيمان، أمن في الأوطان، وعافية في الأبدان، وسعة في الأرزاق. جمعكم ربكم بعد الفرقة، وكثركم بعد القلة، وأغناكم بعد العيلة، وآمنكم بعد الخوف. نعم إلهية عظيمة، وشكر الله جل في علاه هو الحافظ لهذه النعم الموجودة، وهو الجالب للنعم المفقودة. قال عمر بن عبد العزيز رحمه الله: قيدوا نعم الله عز وجل بالشكر لله تعالى، فاشكروا الله على ما أولاكم، واحمدوه على ما أعطاكم. ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقه فمنه وحده لا شريك له، فله الحمد وله الشكر. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. وليحذر المسلم أن يتجاوز في يوم العيد أو فيما بعده ما حده الله له، فيهدم ما بناه في رمضان، وليكن في وجهك في العيد غيره نور الطاعة وصمت العبادة. والمسلم كما يتصل بربه عبادة وشكرا، فإنه يتصل بخلقه محبة وإخاء ولطف ومودة. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله، أولئك سيرحمهم الله، إن الله عزيز حكيم. قال القرطبي رحمه الله: قوله تعالى: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، أي قلوبهم متحدة في التواد والتحاب والتعاطف. وقال ابن كثير رحمه الله: بعضهم أولياء بعض، أي يتناصرون ويتعاطفون، كما جاء في الصحيح: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وشبك بين أصابعه. وفي الصحيح أيضا: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسحر. فكونوا في عيدكم كما أمركم مولاكم، بعضكم أولياء بعض، تنالوا رحمة منه وفضلا. تفقدوا إخوانكم وجيرانكم وقراباتكم وذوي أرحامكم، ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. والصدقة على المسكين صدقة، وعلى ذي الرحمة الثنتان صدقة وصلة. رواه الترمذي وغيره. جودوا بالقلوب، جودوا بالقلوب الصافية والدعوات الصادقة والنوايا الصالحة، فعلى قدر النوايا تكون العطايا. إن يعلم الله بقلوبكم خير يؤتكم خيرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة، ونفعنا بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، كان بعباده خبيرا بصيرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله ربه شاهدا ومبشرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ألا فاتقوا الله عباد الله. اتقوا الله ربكم، أطيعوه ولا تعصوه، واحمدوه على ما من به عليكم واشكروه. كونوا له على ما يحب يكن لكم فوق ما تحبون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر. عظيم جوده، كثير موجوده، المتعالي بعظمته ومجده، نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. كل المؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون. كل المؤمنات وكل المؤمنات يغضن من أبصارهم ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها، وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون
لعلكم تفلحون. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر والله أكبر ولله الحمد. أيها المؤمنون، إن شهركم قد دخل ورمضان قد أقل، ولا منتهى من صالح العمل، فلا تظلموا مصحفا ولا تمنعوا رغيفا ولا تحرموا محتاجا ولا تقطعوا إحسانا ولا تهجروا صياما ولا تتركوا قياما، وأديموا تضرعكم لمن لا تحيبون عنه. ما أحسن الإحسان يتبع الإحسان، وما أقبح الإسلام بعد الإحسان. ومن صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. ومن أتى منكم في هذا اليوم من طريق فليرجع من طريق أخرى إن تيسر له ذلك، اقتداء بسنة نبينا صلى الله عليه وسلم. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بشراكم يا من قمتم وصمتم، بشراكم يا من تصدقتم واجتهدتم، فقد ذهب التعب وزال المشر وثبت الأجر إن شاء الله. تقبل الله صيامكم وقيامكم، وأعاد عليكم هذه الأيام المباركة أعواما عديدة وأزمنة مديدة، وأنتم في صحة وعافية وحياة سعيدة. اللهم تقبل مساعينا وزكنا وارفع درجاتنا وأعليها. اللهم آتنا من الأعمال منتهاها ومن الخيرات أقصاها. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا ودعاءنا يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وأدم على هذه البلاد أمنها ورخاءها وعزها واستقرارها وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا خالد الحرمين الشريفين لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وأصلح له البطانة الصالحة الناصحة التي تدرهم على الليل وتعينهم عليه، واحفظهم من كل شر وسوء يا رب العالمين. اللهم وفق وولي عهدي لما فيه عز الإسلام وإصلاح المسلمين يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وأعلن كلمتك، واجعلنا وإياهم من الهداة المهتدين يا رب العالمين. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لتحكيم الشر واتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج هم المحرومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.